ابو. تعال ساعدنا، نزلت نزلت اثنين، نزلت اثنين، ثلاثة نزل. اهلين يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم بمقطع جديد. مقطعنا لليوم شباب هو عبارة عن اول مرة تجربتي في room Clash Squad تحديات. راح ارجع للتدريبات، okay؟ مثل ما انتم شايفين هاي اول مرة من شوي لعبت room Clash Squad مع فريق، okay؟ وفريقي اللي كان تيمي، okay؟ تعرفوه، تتابعونا دائما على ال live، okay يا حلوين؟ ان شاء الله يعجبكم المقطع. ما بدي اطول اكثر من هيك، لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe، وبنشوفكم بالبثوث المباشرة. سلامات. يلا يا حلوين، اجوا اجوا هاي اجوا، نحن بحاجة مساعدتكم. اجوا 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 اجوا، يلا عمورة. على اليسار اجوا، قربوا علينا، قربوا علينا. هو ال knock down. وحش عمورة. يلا وين الباقي؟ تعالوا معي، تعال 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 معي، تعالوا نلف ونرجع لورا، تعالوا تعالوا نلف من ورا، تعالوا. عمورة خلي خليك محلك، خليك محلك عمورة، خليك محلك، روح. يلا واحد هون، واحد هون، واحد هون. دمج. يلا تكافوا عليكم. يلا روح. باقي واحد شباب، باقي واحد. على حاله وتاج. يلا كفوا عليكم، وحوش وحوش، كفوا عليكم. انسى يا معلم، انسى ياخذوا جو. خلي عم بسجل، بدي حلقة عم بسجل يا زلمة، أول مرة بلعب room Clash Squad، عم بسجل. لا تحكي حكي فاضي. أنا عندي اثنين. كفوا عليكم شباب. يلا اشتروا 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 شغلات، اشتروا اشتروا معدات. يلا روح، يلا روحوا. أنا ما عندي. ثواني يا شباب، يلا روحوا. ايه الأول down. يلا يا شباب مع بعض، ها؟ يلا يا شباب. ديروا بالكم من السور. انتبهوا انتبهوا من السور، انتبهوا، واحد يمين واحد يسار، انتبهوا. على اليسار انتبهوا. يلا عمورة، روح عمورة، يا وحش. ويلي كلهم. يلا واحد down. يلا يلا اتركوكم، روح حتى، روح حتى، روح حتى، روح حتى. لا عمورة نزل. واحد knock down. واحد. وحش كفو. كفو. ايه ال headshot، ال headshot. كفو عليكم شباب. okay حلوين، انا عم بسجل مثل ما انتم شايفين، اول مرة بعمل room Clash Squad، عم اشوف تدريباتي، راح اعمل تدريبات، راح نعمل لكم كثير رومات Clash Squad مثل ما انتم شايفين. في ناس ما اعرف، اصدقاء صديقي طلبوا منا دعم، مش دعم عفوا، تحدي، حبينا نجرب وقلت يلا نجرب ونشوف مع بعض. نقطة. يلا يا حلوين شباب، هالمرة جبت ضبطت وضعي، عندي اشياء جميلة. يلا هن امامنا، واحد واحد عم بيلف على اليسار، عم بيلف على اليسار واحد. يلا في ناس، في شخصين على اليسار، خلونا نستلم ابو اليسار، نستلم نستلم. واحد على ورا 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 المكان الازرق. عمورة مع بعض، تعالوا يلا انتبهوا لما ننحسر. هون ورا ورا الكوس. يلا عند عند ربو، عند ربو، عند ربو، بحاجة مساعدة. واحد down، واحد down، نزلت واحد شباب، واحد knock down، واحد بلعته headshot. برافو. تعال ساعدنا، نزلت نزلت اثنين، نزلت اثنين، ثلاثة نزل. ما يحصلوا ولا kill. ثلاثة ثلاثة ثلاثة، نزلت ثلاثة. لازم ما يحصلوا ولا kill، لازم ما يحصلوا ولا kill. يلا ووو. كفو. اترك اترك اترك. box. يلا جيب box خذوا. box الاخير، box box، جيبوه box. اقتلوا بالفرد بالفرد عشان يحس بالاهانه يعني. يلا كفو عليكم كفو عليكم كفو عليكم، وحوش وحوش. Good job. قلت لي خليه خليه طلب. كفو عليكم. هذا بده اغراض يا حلوين. انا وضعي لوز. اللي بده انا عندي كل شيء، انا عندي كل شيء، انا عندي كل شيء. اشتروا والله عبوا، وأنا اشتروا الاشياء الصفراء عشان تنعبى الصفراء شباب. اشياء الصفراء. يلا روح. مريض. شباب ليش رايكم نلف من على اليمين؟ يلا تعالوا نروح لهم. من على اليمين، من على اليمين، من على اليمين، من على اليمين، تعال. يلا روح. يلا احنا معكم. يلا هنن هون، هنن هون، راح العب يمين يمين. يلا روح. يلا من بعض. يلا هنن محاصرين على اليمين، ايوه. واحد هون، واحد هون، واحد هون. وحش اسطورة. خلوا لي واحد، خلوا لي واحد. ولا قاعد اترك الحليب. يلا كفو عليكم. وين الاخير؟ يلا يا شباب. الاخير يا box الاخير. box الاخير، يلا روحوا. خلوا لي واحد، خلوا لي واحد. box الاخير. وينه؟ box. ليك no no no. والله وينه هذا يا وال؟ وينه وينه؟ خلوا لي واحد، خلوا لي واحد. يا مسخرة والله، مسخرة هذول والله. box انا ولك وينه وينه طيب؟ تعال تعال، دمه دمه دمه. نضرب في السلاح، نضرب في السلاح. لك وين البقية؟ وين يا وال؟ يلا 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 ترى. يلا روح. كفو عليكم شباب، وحش. خلص هي يلا كفو عليكم، كفو عليكم، كفو عليكم شباب. وضعكم لوز، كل شيء تمام. اشتروا شغلات الصفر، اشتروا شغلات الصفر. يلا كفو عليكم. يلا روح. يا هلا بالعلوين شباب. مثل ما شيء دخلت عملنا تحدي، طلبوا منا تحدي، حبيت اسجل بسرعة مشان يكون شيء جديد، شيء محتوى جديد على القناة. مثل ما انتم شايفين عم نسجل وبنلعب مباشرة. طبعا الاشخاص اللي عدالي امامي ما بعرف مين هنن. okay مثل ما انتم شايفين شباب. يلا قدامنا واحد، واحد touch. يلا ابو الليل. اوف اوف اوف. لا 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 لا. First blood. عمورة بلشت تستهتن ب يا امامك. والاخي غدروني اثنين ورا يقتلوا مع بعض. تعالوا على جنبي. وين هدول؟ هنا قدام. okay يلا بتمنى. واللي عندك. رحت لحالي مثل الدب، رحت لحالي مثل الدب. كفو عليك. تلجي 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 تغدر فنشني. يلا كفو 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 عليك. كفو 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 كفو. لا لا كفو كفو. يلا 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 شوف، يلا شوف، خلينا نخلص ال game. اخذ sniper. بدي ثلجة، بدي ثلجة يا شباب. تعال خذ. يلا خذ ثلجة، اعطيه ثلجة، اعطيه ثلجة، اعطيته ثلجة. يلا شوف هي، يلا تعال عمورة، خلينا نسكر ال room، فلا مزح، ركزوا شوي. خلونا مع بعض، خلونا مع بعض. كنا عم يلعبوا أربعة سوا. لك شوف شوف الثلجات يا زلمة. يكونوا. ديروا بالكم ديروا بالكم. ها لا لا، واحد على اليمين على اليمين، جيبوا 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 جيبوا. واحد جوا البيت، واحد جوا البيت. هلا عندي، يلا. تبغوا يقدرونا جوا البيت؟ هاي هم. عندك على بليل. نزلني نزلني يا ابو الليل. عمو سكر تلج علي، سكر على اليمين، على تلج على اليمين، تلج على اليمين، تلج على اليمين، تلج على اليمين. سبب مساعدة مساعدة مساعدة. ابو الليل ساعد. كفو عليك. يلا كفو عليكم، كفو عليكم شباب. وين الاخير؟ اتركوا لي الاخير شباب، اتركوا لي الاخير please، اتركوا لي الاخير. ولكن اتركوا لي الاخير يا تب. ولكن اترك لي الاخير يا زلمة. كفو. دخل عنده ولا دخل عنده في الدم. ابو ليش شفت شلون بده يفنشك؟ ايه يا زلمة يخرب بيت انت. كفو عليكم شباب، كفو عليكم. okay 6 والله جبت 6 kill. حلو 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 حلو. الهجمة القوية اللي عملتها من شوي كانت كثير حلوة. اعطونا رايكم بهذا ال room يا حلوين، كان room عن جد حلو. هي تجربه الي. okay ان شاء الله عجبتكم ال room يا حلوين. حبينا نعمل شيء جديد على الصفحة، okay هي كلها فقط للتسليه. شكرا لكم جميعا، ان شاء الله عجبكم المقطع. بشوفكم بمقطع جديد، السلامات.